يعني لو كان أنا عندي القطاع من الكهرباء مثلا من البي في أكثر من 4 ساعات بتكون فضت البطارية. ففي لها ليميتيشن بالنسبة للكوست، بالنسبة للديوريشن، حتى من عمرها لما عمل شارج وديسشارج. أوكي هي أوبشن منيح، وفي ابلكيشن ما بقدر استخدم فيه الستورج باتري، بس يضل تركيزنا فقط على الستورج باتري وخصوصا نوع الليثيوم لا ما راح يكون مناسب. Energy at a price point that would make worth of sense. energy at a price point that would make sense. لأن أنا بالآخر كمان مستثمر بقطاع الطاقة، ما تقولي لأنها مفيدة وبخزن طاقة متجددة وألاقي حالي خسران. بالآخر عمر مشروعي ما طلع لي تكلفة البطاريات. ما في حدا بيستثمر بإشي، خصوصا قاعد بتحكي عن قطاع هو قطاع بالآخر ربحي، ما بيتاجر مشان يخسر. فبدي أعمله cost effective إنه أنا مشروعي بالآخر أقدر منه ربح. Plus, they pose a fire risk, and وهاي من المشاكل fire risk كثير. بتذكروا سمعتوا لما their كانت ability to hold سامسونج الأجهزة كانت اللي كانت في البطارية تنحرق، لسه بطاريات الليثيوم فيها مجال يصير فيها ريسك، وتصور جوا باور بلانت. يا سلام، لسه وارد، بيحاولوا يقللوا ويحددوه، بس لسه في ريسك إنه يصير فيها يعني تحترق. the charge fades over time. To address this, there's a cadre of entrepreneurs experimenting with a variety of different solutions. Now we're seeing flow batteries, which are هسه فلو باتري، ليكويد باتري، هلا كله رح liquid batteries, and we're seeing other forms of storage that are not chemical or battery-based storage. أنا بالنسبة لي هاي الأنواع اللي بحبها not chemical الستورج، اللي هو أنا كثير هذا النوع اللي بحس فيه البوتنشال. الثيرمال إنتاج هيدروجين نوعا ما كيميكال، بس برضه سيف أكثر من ندور لسه. يعني ما تقنعوني أنتم قاعد بتدوروا على environmental friendly وبعدين تستخدموا لي المواد الكيميائية هاي الضارة. بدي make sense، لازم يكون الستورج كمان متناسب مع مصطلح الرينيوبل. And each has serious potential. We looked at materials on the periodic table that were actually going to be cost competitive from day one. Primus Power's flow battery is a workhorse. هلا رح نبلش نحط كل السوليوشن وشرح. هذا بس شرح سريع ملخص. Thermal energy storage has a pretty unique opportunity to be extremely low cost. Our solution will last 30 plus years without any degradation in that performance. هدول اللي قاعد يورجونا اياها ملخص، هذا كل واحد فيهم من الشركات الرائده بالاستوريج، كل واحد بيطرح فكرته وقاعد بيحكي عن ميزاتها. هلا رح نتطرق انواع علميه وكل واحد رح يدافع عن الوسيله تبعته وشو البوتنشال تبعها. Which technologies prevail remains to be seen, but one thing is clear. For renewables to truly compete with fossil fuels, هاي جمله كثير ضروريه مشان الرينيوبل تدخل للسوق وتقدر هلا بدعم قاعده بتدخل، مشان تكون كومبيتيشن بتقدر تنافس، لازم نلاقي وسيله للتخزين تكون مناسبه. طبعا سميه هي مسجله، تقدر ترجعي لها باي وقت بدك اياها. we need to figure out a better way to store energy. Beyond lithium ions, the future of energy storage. وما نضلنا تفكيرنا محدود بالبطاريات الليثيوم. هاي الخيارات. From 2000 to 2018, installed wind power grew from 17,000 megawatts طلعوا أكثر ناس في تصاعد to over 563,000 megawatts. الويند والبي في. كان قبل فترة يا شباب، قبل 2000 وكان يحكوا إنه نوى نصل للبي في، الكوست تبعتها كتكنولوجيا عالية وما رح نقنع الكاستمر يشتغلوها. دخلت الصين التكنولوجي تبعت البي في، عملتهم تجيب لدرجة صار منافس للانتشار هذا الفظيع اللي صار. دائما مسألة الماس برودكت ودخول الاندستري بقوة على أي مجال، والدول الصناعية الكبيرة تعمل إشي كان مجرد كنا نحكيه بالمحاضرات إنه هذا مجرد تخيل، لأنه المحددات هيك وهيك وهيك، بيقلبوا كل الموازين. البي في يعني شباب مش إن البي في مش إشي جديد، مش إن الجديد كنا بنعرف إنه في خلايا شمسية ممكن تحول إشعاع الشمسي لكهرباء، وأكبر دليل كان كل الكالكوليترز الموجودات عندنا بيستخدموا البي في، وكنا نلعب نحن نغطي بإصبعنا نشوف اللي لسه بتتفاعل أو ما بتتفاعل. يعني ما كانت تكنولوجيا جديدة، بس كان مشان نعملها كوست افكتيف، انتشار كان في ليميتيشن. دخلت الصين بقوة على التكنولوجيا تبعت البي في سيستم وصار الانتشار جدا واسع. هذا كله دخول اندستري وبصيروا يعملوا دعم للمشاريع بملايين الدولارات.
فبصير التكنولوجيا تمشي بشكل سريع، فمن سنة لسنة قاعدين بنشوف شو صار في أبديت، فبالتالي بناء عليها بنوجه حالنا وين يصير عندنا نظام الاستورج. And solar power grew from a mere 1,250 megawatts to 485,000 لاحظوا من شبه almost zero لوين وصلت إنتاج البي في. megawatts. And it's not stopping there. Renewables are واحنا ما expected to grow an وقفنا additional رح نبلش نزيد يصير عندنا النسبة لسه بتزيد لغاية 50%. كل الدول حاملة toward 100% renewable energy sources. يعني احنا بدنا نوصل ل 100% كله renewable. وهذا التارجت ما بتحقق فقط بزيادة الجنريشن من الرينيوبل. of 50% over the next 5 years. We know today that solar PV and wind هلا are شوي مع التكنولوجيا اللي قاعدة least تطلع expensive way صارت من to أرخص الطرق لإنتاج الطاقة. generate electricity. In particular, the price of solar photovoltaics has plummeted far faster than all forecasts predicted. مجرد ما After دخلت China الصين على flooded the السوق market التجاري تبع الهاي صارت كثير أرخص، صار كوست افكتيف، فأدى انتشار فظيع. فصرنا هي الحسنة ولا سيئة؟ الحسنة إنه كثير انتشار للرينيوبل، بس أي نوع من الرينيوبل المتقطع، هذا اللي أنا ما بقدر أتحكم بالإنبوت تبعه، فبالتالي زاد رينيوبل، بس الرينيوبل اللي عمل ضغط على الشبكة وصار ما بقدرش أعمل تخزين للطاقة فيه بشكل مباشر إلا أدور، فإله حسن ولا سيئات. هلا الرائدة بالليثيوم الصين كتكنولوجي رح تشوفوا، رح بطاريات الليثيوم رح ترخص بقيمة عالية، بس في بقول لك محددات للتكنولوجي، يعني شو ما حاولوا بالآخر ما رح يقدروا ينزلوا عن رقم معين وعن كباسيتي معينة. في لسه يعني علميا انه في يعني باوندري ممكن توصل لها الصين. with cheap panels in the late 2000s. All the Wall Street analysts did not believe that solar was going to ever stand on its own without subsidies. Well, a few years later, even the most conservative تنتشر من غير دعم، يعني الحكومة تحاول تدعمها، تعمل مثلا تشتري جزء أو تدفع جزء مشان الشجع. ما كان حدا متخيل إنه لا بالعكس، أنت هلا بتتواصل مع مكتب والمكتب ربحان، بقول لك مثلا أنا بزودك بألواح الطاقة الشمسية وبدفع تكلفتها كاملة، لأنه بالنسبة للكوست تبعها وتحسب الفاتورة تبعتك بتطلع كوست افكتيف. قبل ما كان في كوست افكتيف، كان واحد ممكن يقنعك تركب بي في سيستم على بيتك ويقول لك التكلفة مثلا 10,000 دينار، تحسب فاتورتك انت فاتورة 50 دينار، 50 دينار ضرب 12، شو معك ارقام يا شباب؟ 600 دينار، 600 دينار ضرب 20 سنة بطلع 12,000. هذا عمر المشروع ما بضل من اكثر من 20 سنة مع مشاكله. فما كان كوست افكتيف وما بتقدر تقنع حدا فيه من غير سبسايدد اللي هو انت تدعمه باشياء ثانية. صار لا، مع التكنولوجيا اللي عملتها الصين كان صار في امكانية. analysts started realizing that actually solar was going to become economic in most parts of the world pretty quickly. And as solar's gotten cheaper, so too have lithium-ion batteries. The technology that powers بس هلا كل البطاريات في السيارات حتى يعني التويوتا وهيك كلياتها رجعت للليثيوم. فهلا البطاريات الليثيوم، بالتليفونات بطاريات ليثيوم. cell phones and laptops. And thanks to improved manufacturing هي الارقام المهوله يا شباب. الماس برودكت كثير بيساعد، والتكنولوجيا بصير في عليها تنافس، نقص سعرا 85%، بس قديش بتتوقع لي سينقص كمان؟ and economies of scale, costs have fallen 85% since 20. Now, wind or solar plus battery storage is oftentimes more economical than peaker plants. That is, في فترة الذروة بضطر أشغل نوع من أنواع البلانت اللي بسرعة بصير تشغيلها وربطها على الشبكة، وقلنا أغلبيتها بتشتغل على الديزل، هاي تكلفتها عالية. صار الويند والبي في مع الستورج أرخص بس من البيكر بلانت. هي البلانت تستخدم فترة البيك مشان أغذي الأحمال فترة الذروة. Power plant that only fire with demand is high، اللي هي لما تكون الأحمال كثير عالية. power plants that only fire when demand is high. بس هي مش أرخص Tesla, من for example, الفوسيل فيول اللي بيستخدم مش فترة الذروة، يعني الناتشرال غاز والبترول العادي هذا مش من الكول والفحم، مش أرخص منه. لما ندمج الويند والبي في مع الستورج كتوتال كوست مش أرخص،
ثم ارخص من البيكر لما بدي اشغل اي نوع من انواع المولدات at peak load. example, built the world's largest lithium-ion battery. حتى التخزين عملتها شركة تسلا، إنه وين موجودة؟ ما كندا، أستراليا، والله الناس استنى شوي. أستراليا. هاي أكبر محطة تخزين طاقة، بس ككوست لسه ما بنقدر طلعت إنه كوست إفكتيف. إحنا ما بنقدر نكرر هاي التجربة لأنه فعليا مش كوست إفكتيف. يعني شو يعني كوست إفكتيف يا شباب؟ يعني شركة الكهرباء لو اعتمدتها راح تغلي على سعر الكهرباء بدل ما ترخصه مشان تربح. Pairing it with هيك معنى كوست إفكتيف. طبعا ربطوها مع ويند. the wind farm to deliver electricity during peak hours. But this doesn't mean lithium-ion is necessarily economical for other grid applications. We don't really see the cost structure coming down to the point where it can serve those tens to hundreds of hours applications. مهما قللوا بالتكنولوجيا ما أظن توصل لمرحلة رح تصير cost effective لكل جريد الموجود بالدنيا. Basically, the market is ripe for competition. There are dozens of chemistry being looked at today. There are hundreds of companies working on scaling up and manufacturing new battery technology. هلا أكثر قطاع هلا في تنافس ومحدد معالمه اللي هو مين يقنعك بالتكنولوجيا تبعت الستورج ويثبت انها افضل ويبيعها بالماركت. طبعا الماركت واسع على كل شيء، ما في نوع بالاخر رح يسيطر، كل واحد رح يكون في له خصائصه. بس هلا التكنولوجيا كلها قاعده بتحارب على الستورج. في نوع من انواع الستورج يعني بجوز لو واحد من الطلاب اقترح علي بقول له يعني ايش يعني تنزح فيه بالضبط، يعني ما بتخيل انه ممكن واحد ياخذه على جديه لدرجه انه يعمل له شركه وفعلا يكسر. هل راح تشوفوا يعني فعليا واحد اقتنع فيه هو ميك سنس، بس ما تخيلت انه ممكن واحد يقتنع يعمل ستورج ديفايسز. هلا راح تشوفوه، راح انبهكم له. Lithium ion has done remarkable things for technology, but let's go to something far better. تطلعاتنا المستقبلية. One of the main alternatives being explored is a flow battery. راح انزل لكم سلايد عنها الفلو باتري. الفلو باتري شو بتفرق عن الليثيوم؟ 2 بطاري، بتشوفوا شو لاحظوا شو الفرق. Unlike lithium-ion, flow batteries store liquid electrolyte in external tanks, meaning the energy from the electrolyte and the هاي بتخليها سيف. هسا احتمال تنفجر للليثيوم لانه اثنين موجودات اللي مش احنا بنعمل الكترولايزر لمادتين وبتتم حركه الالكترون من ماده الاكسود للاختزال، تبدا العمليه البطاريه البسيطه. هون بتكون المادتين على في نفس الوعاء بس بنفصلوا على الجانبين. هون لا، المادتين كل واحدة بوعاء منفصل، فهي كثير يعني امان اكثر وبجوز الافشنسي لها اعلى. ما بدي actual source of power generation are decoupled. With lithium-ion tech, they لاحظوا تانك واحد بعدد انه مبدا تنافر الشحن، فبصير تجمع هون وتجمع هون الالكترولايزر، فلهيك فيها خطوره اكبر. electrolyte is stored within the battery itself. Electrolyte chemistries vary, but across the board, these aqueous systems don't pose a fire risk, and most don't face the same issues with capacity fade. هاي الخاصية لما فصلوهم، شوفوا مش الفكرة بسيطة، بس فصلوهم في 2 كونتينر، قال لك الفاير ريسك صارت اولموست زيرو. ثاني شيء الكباسيتي صار اعلى، حطيتهم 2 كونتينر مفصولات عن بعض. Once they scale up their manufacturing, these companies say they'll be price competitive with lithium-ion. أول شيء رح يقدروا ينافسوا الليثيوم. Hayward, California-based Primus Power has been working in the space since 2009 and مستخدم في كاليفورنيا من سنة 2009. uses a zinc bromide chemistry. طبعا الزنك برومايد، الخرسين وبرومايد ضمن نفس البرومايد اسمه بالعربي. So far, it's raised over $100 million in funding, including الآن كلياته قاعد مدعوم المشاريع هاي اللي فيها حد 100 مليون دولار بس الفند تبعها. a number of government grants from agencies like the Department of Energy and the California Energy Commission. أنا حتسمع اسم كاليفورنيا فيهم كلهم، لأنه كاليفورنيا هي أكثر ولاية فيها شمس ورياح. يعني في كثير من طبيعة الولايات بأمريكا ثلج وهيك ما بتزبط لا الويند ولا البيفي. كاليفورنيا بيسموها أصلا ولاية الشمس، وفيها الويند كثير منيح، وفيها حتى الساند والكونسنتريتد يعني مصادر الطاقة المتجددة المعتمدة على هاي أغلبيتها موجودة بكاليفورنيا. فتلاحظ إنه ولايات كاليفورنيا داعمة أغلبيتها هي المشاريع.
Primus's modular energy pod provides 25 kilowatts of power, enough to power 5 to 7 homes. هلا الوحدة فيهم ممكن 5 بيك اور، يعني من 5 ساعات من الذروة، أو ممكن تعادلها 12 ساعة، ما يعادل 12 ساعة for 5 hours during times of peak energy demand. 12 ل 15 إذا كان مش أوف بيك، لأنه قلنا في البيك بيكون في طلب شديد ومتسارع على الطاقة. And for 12 to 15 hours during off-peak hours. Most systems use multiple energy pods, though, to further boost ما بنعتمد على واحدة، بنعتمد على مالتيبل، أكثر من واحدة بنفس الفيل. capacity. The company says what sets it apart is its simplified system. So instead of 2 tanks, which every other flow battery has, بس شايفين التكنولوجي، يعني أنا بالنسبة لي بقول يا الله، يعني نفس المبدأ تبع الليثيوم، بس اختاروا مادتين مختلفات بالموجودة واختبروا 2 separate tanks، فصلوا المواد مشان الفاير ريسك. So instead of 2 tanks, which very flow battery has, Primus only has 1. And we are able to separate the electrochemical species by taking advantage of the density differences between the zinc bromine وهي الزنك زائد الخرسين، وهذا عندنا البرومين، بس يمروا اثنين بصير بدهم نفصلهم. and the bromine itself and the more aqueous portion of that electrolyte. To date, Primus has shipped 25 of its battery systems to customers across the US and Asia, including a San Diego military base, Microsoft, and a Chinese wind هاي turbine الموقع المستخدم فيها قاعد بحكي وين نستخدمها. manufacturer. It expects to ship an additional 500 systems over the next 2 years. Future customers are either independent power producers that are doing solar plus storage at the utility scale or larger commercial. متوقعين يكون واحد اندبندنت، ما اعتمد مثلا انا عندي مصنعي اعمل كله طاقه متجدده وبطاريات، لارج كومباني لارج اندستري هم اللي راح يستخدموا هاي الامور. Enterprises. Also operating in this space is ESS Inc., an هلا النوع الثاني ESS، شو هي؟ Oregon-based manufacturer of iron flow batteries, founded in 2011. Its systems are larger than Primus Power's. They're basically batteries in a shipping container, and they can provide anywhere from 100 kilowatts of power for 4 hours to 33 kilowatts for 12 واحدة إذا كان up to 25 كيلو وات، هنا لا الساعة تبعتها أعلى. hours, using an electrolyte made entirely of iron, salt, and water. أهم ميزة فيه طلع مكوناته ايرون، سولت، ووتر. برضه كيميائي، هو من انواع البطاريات، والفلو من انواع البطاريات، بس هاي صار اكثر صديقه للبيئه، يعني عباره عن حديد وملح وميه. ما في المواد، حتى قلنا الليثيوم وهي المواد احنا رح نعاني بعدين بدنا نتخلص منها، لانها مواد مش توكسيك، مواد يعني سامه. When we came into this market, we wanted to come into it with a technology that was going to be very environmentally friendly. It was going to be very low cost. It didn't require a lot of volume on the production line to drive down ما بتحتاج لحجم كبير إذا بتكمل البرودكشن. cost. ESS is backed by some major players like SoftBank Energy, the Bill Gates-led investor fund Breakthrough Energy Ventures, and insurance company Munich Re. Having an insurance policy is a big deal, since it will make risk-averse utility بس دقيقة ضيعت هاي الجملة، كأنه ما بيعطوا تأمين. players like SoftBank Energy, the Bill Gates-led investor fund Breakthrough Energy Ventures, and insurance company Munich Re. Having an insurance policy is a big deal, since it will make risk-averse utility لحد الآن مش ماخذة كأنه انشورنس كتكنولوجي، فلهيك إنه ما حد راح يشتريها إذا ما في انشورنس كومباني. هاي فهمت معنى الجملة. companies much more likely to partner with it. So far, ESS has 6 of its systems called energy warehouses operating in the field, and plans to install 20 more this year. It's هي يعني طلعت من مرحلة التصنيع، هلا هي يعني موجودة بالفيلد، بقول لك في 6 موجودات منها. also in the process of developing its energy center, which is aimed at utility-scale applications in the 100 megawatt plus range. That would be 1,000 times more power than a single energy warehouse. يعني 100 لسه بدهم كمان عندهم كتكنولوجي تزيدوا كمية، هاي بتكون مناسبة للجريد. We're planning this year, which is probably a little over 10 times the capacity we had last year, and then eventually getting to a gigawatt hour of production capacity the next couple years. So far, key customers include Pacto GD, a private Brazilian energy supplier, and UC San Diego. يعني هاي في البرازيل مستخدمة University of California. But for all their potential, flow battery companies like Primus and ESS Inc. still aren't really designed to store energy for days or weeks on end. البطاريات حتى الليثيوم اوكي بخزن لساعات محددة،
اما اذا اخزنها من مثل حكينا من فصل لفصل، من اسبوع لاسبوع، ما بتزبط. لا، هاي كثر تخزين البطاريه انت قاعده بتتخزن مع الديلي، ساعات تتاجل مثلا من فتره النهار لفتره الليل. هذا هو المبدا تبع البطاريات، مش فور لونج ديوريشن. سواء ليثيوم باتري او يا شباب، هذا من الاسئله رح تجيكم بالامتحان. اقول لكم مثلا من السيئات اللي هي شورت ديوريشن فور ستورج، قصر مده التخزين، شورت ديوريشن. لانه سواء الليثيوم او الفلو باتري او عندنا الاي اس اس، اللي هي كلياتها مش مصممه للتخزين البعيد المدى، اللي هو لاشهر او لسنوات. Many of those flow battery technologies still suffer from the same fundamental materials cost challenges that make them incapable of getting to tens or hundreds of hours of energy storage capacity. Other non-lithium ion endeavors, such as the MIT spin-off Ambri, face the same problem with longer duration storage. Form Energy, a battery company with an undisclosed chemistry, is targeting the weeks or months-long storage market, but commercialization remains far off. هلا في شركات بلشت تشتغل، بس لسه من مرحله انه يصير كوميرشال تجاري لسه كثير بعيد. يعني لسه ابحاث ممكن بعد 10 سنين نسمع عنها، بس حاليا ما في تكنولوجيا كبطاريه فقط for short duration. So other companies are taking different approaches هلا entirely. انت تطلعاتنا اذا بدنا نخزن لفتره زمنيه طويله شو لازم نستخدم؟ Currently, about 90 هاي الفكره تبعت الهايدرو. فكره الهايدرو انه انا شو ما بيجيني طاقه زياده بحاول ازيد ارتفاع الميه، وبس اجي في فتره بحتاج فيها طاقه بخلي الميه تنزل، وهي نازله بشغل الجنريتر. فبشغل انه خزنت الطاقه، اني انا رفعت عملت البوتنشال، ارتفاع المي، فزادت طاقه الوضع البوتنشال انرجي، تتحول لكاينتيك انرجي الكتريسيتي. هذا بالمناطق اللي فيها ايش؟ الهايدرو. هاي من وسائل التخزين. طول ما انا مترك المي على هذا الارتفاع، ان شاء الله لو بعد 10 سنين جيت وخليت المي ترجع تنزل راح استفيد الطاقه. الهايدرو من الطرق اللي فيها تخزين مش لشهر او شهرين، لسنه وسنتين وعشرة. طول ما انت مسكر الفالف، هاي طاقه البوتنشال مخزنه بالمي. 6% of the world's energy storage comes from one technology, pumped hydro. بامب هايدرو اللي انا فتره لما يكون، ليش بامب؟ بامب معناها مضخه. فتره لما يكون عندي انتاج كهرباء زياده بضخ الميه. انا خزنت الكهرباء عن طريق ضخ الميه وزدت ارتفاعها، بنسميها بامب هايدرو. This system is pretty straightforward. When there's excess energy on the grid, it's used to pump water uphill to a high elevation reservoir. Then, when there's هلا energy أنا demand, كان عندي the طاقة water is زيادة released. خزنتها زدت الارتفاع. هلا بس يزيد عندي الأحمال، أو افرضوا إنه الطاقة كانت من البي في، صارت الدنيا ليل، فبالتالي برجع المية وهي اللي بتولد لي الطاقة. Driving a turbine as it flows into a reservoir below. But this requires a lot of land. بدك منطقة، بدك تخزن المية، وبدك تعمل السد، ومش كل المناطق متاحة، بس المناطق اللي فيها هايدرو. حتى الجغرافيكال مش موجودة. صح، كل الحسنات وكلها موجودة بس محددة. إذا المنطقة تبعتك موجودة فيها السد، أوريدي أمورك تمام. والهايدرو قلت من أقدم الطرق. كنا ما نفهم إنه الطاقة ممكن تخزن إلا بالهايدرو، البامب هايدرو. لما كانوا يقولوا لنا بطاريات كنا نتخيل شو البطاريات بتسع. لسه التكنولوجيا تبع البطاريات هاي لما تحكي فكرة البطارية للتخزين جدا واردة. زمان كانت على الساعات والتكنولوجيا والكوست تبع البطارية ما كنا نقدر نقولها هاي الكلمة. أنا بقدر أخزن الطاقة باستخدام البطارية. فكانت فقط الفكرة تبعتنا البامب هايدرو، وكنا نحكي بس ليميتد لمواقع معينة. Disrupts the environment and can only function in very specific geographies. Energy Vault, a gravity-based storage company founded in gravity based storage. أنا هاي الفكرة اللي أنا أول ما سمعت فيها، يعني بحكي لو في طالب من الطلاب اقترحها لي كنت راح أقول له واردة فيزيائيا، بس ما بعرف إذا راح تزبط. طلعوا كيف شكلها. 2017 was inspired by the concept, but thinks it can offer more. And so we wanted to look at solving the storage problem with something much more environmental. هلا بدي نفس الفكرة، أخزن طاقة وضع، بعدين أتحول لطاقة حركة وأعمل فيها توليد الطاقة الكهربائية، بس ما بدي مية، ما بدي أستخدم لاند، ما بدي أستخدم سدود. طلعوا شو طلعوا. More low cost, much more scalable, and something that could be brought to market very quickly. Instead of moving water, Energy Vault uses cranes and wires to move 35-ton bricks up and down. بريك اللي هو زي اللبنة، يعني ليش بنستخدمه للبناء؟ زي مفهوم اللبنة عندنا، يعني عبارة عن طوب حجر. طلعوا شو بيعملوا.
فترة أنت ما عندك استهلاك للطاقة المتجددة، بيخلوك ترفع البريك. الوقت اللي بدك فيه للطاقة بريليز، فنتيجة جذب الأرض فبتتحول لطاقة البوتنشال لطاقة كاينتيك إنرجي وبتحرك فيها الجنريتور. كانت رح يعني لو حدا حكى لك الفكرة مورجك إنه في شركة أو هي وسيلة تخزين، كنت رح تحكي إنه هاي الطريقة رح تقدر تستخدمها لتخزين الطاقة الكهربائية؟ هاي سؤال بسألكم، في حدا فيكم رح يكون يحكي إنها مجدية اقتصاديا؟ بالضبط، بيرفعوا الحجر، أوزان كبيرة من الحجار على تور ارتفاع عالي، لأنه كل ما زدت الارتفاع كل ما بتزيد طاقة البوتنشال المخزنة، لما ينزل بتزيد طاقة الكاينتيك انرجي اللي أنا بقدر أحولها لطاقة كهربائية. Depending on energy needs, in a process that's automated with machine vision software. We have a system tower crane that's utilizing excess solar or wind. excess solar or wind. عندنا طاقة زيادة من البند أو من السولار to drive التاور. To drive motors and generators that lift and stack the bricks in a very specific sequence. Then when the power is needed from the grid, that same system will lower the bricks and discharge the electricity. إنه جاي مده عمودي، يعني ارتفاعه كل ما بزيد ارتفاعه كل ما بزيد الطاقة المخزنة فيه. This system is sized for utility scale operation. The company says a standard installation could include 20 towers, providing a total of 350. 20 زي مش هاي تورين برج ممكن يوصل لي 350 ميجا وات اور. طبعا هاي تعتبر طول ما انت هدول البريك ما عملت لهم ريليز بتضل الطاقه مخزنه فيهم. نفس مبدا الهيدرو بامب، بس هم رفعوا طوب او لبن بدل ما يرفعوا ميه. megawatt hours of storage capacity, enough to power around 40,000 homes for 20 enough مشان تنور 400,000 بيت ل 24 ساعه. hours. Some of our customers are looking at very large deployments of multiple systems so that they'll have that power on demand for weeks and months. وهي أهم خاصية فيه، إنه أنت مجرد ما تركتهم موجودين تخزن الباور للويكس للمانثs لأي فترة زي ما بدك إياه. Months and whenever it's going to be required. The company recently received $110 million in funding from SoftBank Vision Fund, and it's building out a test facility in Italy, as well as a plan في إيطاليا. for India's Tata Power Company. But some say the sheer size of the operation means it يعني ارتفاع التور يعني huge size، بس ما هو عمودي، ما بعرف ليش. just can't be a replacement for chemical batteries. Sounds very simple. However, the energy density in those systems are very energy low. density هاي من أهم الأمور. energy density زي ما لما قارن الكهرباء يعني قديش يعني كل غرام على سبيل المثال لما نقارن مادة مع مادة، كل غرام مثلا من هاي المادة لما يتم حرقها قديش ممكن إنتاج طاقة. فالإنرجي دنسيتي في هاي النوع أقل من الإنرجي دنسيتي بالكيميكال. الإنرجي دنسيتي بتهمني خصوصا لما يكون بدي long duration أو الهيفي لود. بهاي طريقة التخزين الإنرجي density جدا قليلة. Low. And so that's where we believe chemical-based storage still has an advantage in terms of a footprint. You can't install a gravity-based system in the city, but you'd have to install it outside in the remote areas. ممكن لا، بس بالريموت اريا عادي ممكن تستخدمها. Then there's thermal storage. يعني رأيي الشخصي الثيرمال ستورج، لأن الثيرمال قاعدة تنتج عندك. لاحظوا هلا في نوع معين من الثيرمال بتحول إلكتريسيتي لإلكتريسيتي، انتبهوا له. It's still an emerging technology in this space, but it has the potential to store energy for longer than flow batteries. ممكن تخزن الطاقة لفترات زمنية طويلة. With a smaller footprint than gravity-based systems. Berkeley, California-based السايز والحجم والضخامة، فالثيرمال كثير أقل من الجرافيتي. Bora Energy, founded in 2017, is taking on this challenge. Basically, when there's excess electricity on the grid, that's used to heat up and store as cheap carbon blocks, which are لما يكون في عندي excess من الانرجي بالويند بيستخدموها مشان heating الكربون، والكربون بيكون isolated inside a tank مشان متى ما أنا احتجت كهرباء مرة ثانية، بس إنه بحول هاي الحرارة اللي بستخدم فيها ستيم وبالتالي بترجع بتتحول إلى كهرباء مرة ثانية. Inside a container. When needed, that heat is then converted back into electricity using a heat engine. Typically, this would be a steam or gas turbine,
But Briggs says this tech is هلا just too الاكسبنسيف expensive فيها and ايمن has هو انه انت بدك ترجع الحراره اول شيء الكونتينر والحجم، وبعدين بدك ترجع تولد طاقه من اول وجديد باستخدام جنريتر. يعني مثلا بعد البطاريات الثانيه مجرد ما حول الكتريسيتي وخزنتها تقدر تستخدمها مباشره باليوز، مش ترجع تولد كهرباء من اول وجديد. هون انت لسه بدك تمررها على الاذر جنريتر مشان انه ترجع كهرباء من اول وجديد، فهيك بكون مور اكسبنسيف. prevented thermal storage solutions from working out in the past. من هون يا شباب والصبايا Antora has كلكم ركزوا، طلع هاي التكنولوجي بهاي الشركه شو بتعمل. developed a novel type of heat engine called a ثيرمو thermophotovoltaic. هذا انا ما صراحه ما كنت بعرف انه وصل لمرحله الكوميرشال، هيك اصلا ما تطرقت له بمادتكم، بس احتمال اعمل عليه سلايدات. ثيرمو فوتوفولتيك هيت انجن، اختصاره تي للثيرمال، فوتوفولتيك بي في فور شورت، هسه للاختصار تي بي في. شوفوا شو هذا التكنولوجي تاعته. Heat engine, or TPV for short, which is basically just a solar cell, but instead of capturing sunlight and converting that to electricity, ما بدي اعدي ولا على كلمه من كلامه، طلعوا. developed a novel type of heat engine called a thermophotovoltaic heat engine, or TPV for short, which is basically just a solar cell. الخلايا الشمسيه الموجوده اللي عندنا اللي هي بالبي في موديول المونوكريستالين بس ما تمتص الاشعاع الشمسي وبتحوله لكهرباء، تمتص الحراره وبتحولها لكهرباء. Capturing sunlight and converting that to electricity, this solar cell captures light radiated from the hot storage medium مو and ضروري converts الشمس، that to electricity. في مصدر حراره تمتص حراره وبتحولها طاقه كهربائيه مباشره. كيف انه الخلايا الشمسيه بتمتص الاشعاع الشمسي بتحوله لكهرباء، هي بتمتص يعني في هيك ما بحاجه اللي بالثيرمال اذا بدي اولد كهرباء اني احول ستيم وستيم يولد لي توربين والتوربين يولد لي طاقه كهربائيه، مجرد ما احط هاي الخلايا جنب اي مكان حامي بتتولد عند الطاقه الكهربائيه. Electricity. So it's electricity in, electricity out, and it's stored in ليش الكتريسيتي ان؟ لانه الكهرباء الزياده اللي كانت من البي في والويند وحولت لي اياها لحراره، هاي الحراره عرضتها لهدول الثيرمال فوتوفولتيك بتتحول من حراره لكهرباء، صار الكتريسيتي ان الكتريسيتي اوت من غير ما يكون في مولد جنريتر، هو بس باستخدام التي بي في. cheap raw materials as heat in the meantime. Recently, Antora received funding from a joint venture between the Department of Energy and Shell, who are excited by the company's potential to provide days or weeks-long storage. إذا أنت قدرت تخزن الثيرمال لفترات زمنية طويلة متى ما أنت بحاجة لكهرباء، بس بتخلي الخلايا الموجودة عندك التي بي في تكون مباشرة أو ملامسة للمصدر الحرارة وبتولدها متى ما بدك. I think that solves a need that is currently and will continue to be unmet by lithium-ion batteries, and that will sort of enable the next wave of integration of renewables on the grid. Integration of renewable energy. شباب اسم تخصصكم. Integration of هلا احنا وصلنا لمرحلة ما عملنا تخصصكم طاقة متجددة. طاقة متجددة متكاملة، الطاقة المتجددة صارت موجودة، المحطات موجودة، المشاكل صارت بالانتجريشن. فلهيك يعني انا برجع بعيد وبزيد لما نحط تخصصكم انتم بالذات، وليش انا حابه تطلعوا حتى فخورين تخصصكم تقولوا احنا مش طاقه متجدده، ركز لي على المتكامله، على الانتجريشن. انتم كباكج كامل بدكم تاخذوا الرينيوبل من مصدرها وتعملوا لها انتشار او انرجي مانجمنت بكل القطاعات. فهاي جملته انه هلا انا بخلي days or weeks long storage. We think that solves a need that is currently and will continue to be unmet by lithium-ion batteries, and that will sort of enable the next wave of integration of renewables. هلا احنا مشتغل فينا كدول العالم هو نصير انتجريشن للرينيوبل انرجي بكل السيكتورز. On the grid. It's still early days for Antora and Energy Vault though, and there's definitely other creative solutions in the mix. لما بلشوا يقولوا بدنا نستغل الاشعاع الشمسي بانتاج الطاقه كان نفس هاي المرحله. اول شيء قديش كميات الفولت وقديش بدنا من السيلز مشان نطلع قيمه تشتغل عليها، لانه السيلز الوحده قيمه الفولتيه والكرنت كثير قليله. وبعدين اوكي الاحجام هاي المهوله التكنولوجي
رح نقتنع فيها. كانت هاي يعني الشباب اللي انتم بتسمعوه هلا، انا كان هذا اللي كنت بسمعه عن البي في زمان. قدام ما تتدخل الاندستري ويبلش الشركات والتنافس وتدخل الصين على القطاع، كان هذه هي نظرتنا للبي في نفسه. هذا اذا العلم تبعهم بيوصل انه الثيرمال مباشره، الثيرمال تي بي في يتم تصنيعها بكميات تجاريه وتصير عباره عن الواح قريبه من مصادر. اول شيء الواح ممكن تستفيد فيها من المناطق اللي فيها كونسنتريتد، اللي هو مباشره من خلايا الشمسيه، انتاج طاقه شمسيه بس باستخدام الحراره مش باستخدام الاشعاع الشمسي، ومن الستورج ديفايسز. فهي كتكنولوجي كثير رائده، بس وين وصلوا مراحل الانتاج لها هذا هو الكويشن. For example, Toronto-based HydroStore is converting surplus electricity into compressed هذا air. الكمبرست اير يستخدم بشكل شاسع لاوصل مصادر الطاقه المتقطعه. تذكروا لما قلت لكم عن كومبرست اير او كومبرست ووتر، لما قلنا عند المطبات بيولدوا طاقه. لا كمان يا شباب المبدا البيزو، انه انا اولد الطاقه كلها عن طريق الضغط اللي هو عن طريق الكومبرست اير، مو بس تخزين توليد. هذا كمان من الفيلد اللي كثير هلا منتشر تخزين الطاقه، وخصوصا الطاقه المتقطعه اللي مثلا هسه بتجيني مثل على هذا المطب، هلا اجاني بجوز كمان شوي تجيني السياره بخزنه تخزين واحده ورا ثانيه ورا ثانيه تتصل للكبستي اللي بدك اياها. فيستخدم الكومبرست اير او اي كومبرست فلويد مشان تخزين الطاقه. And UK and US-based Highview Power is pursuing cryogenic storage. That is, using excess energy to cool down air to the point where it liquefies. These ideas may seem far out, but in days for Antora and Energy Vault, though, and there's definitely other creative solutions in the mix. For example, Toronto-based HydroStore is converting surplus electricity into compressed air. And UK and US-based Highview Power is pursuing cryogenic storage. That is, using excess energy to cool down the air. Point من كثر ما بردوا بصير بتحول لسائل. down air to the point where it liquefies. These ideas may seem far out, but investment is pouring in. التكنولوجيا لساتها شوي بعيدة، بس مع الانفستمنت ومع الابحاث اللي بتتم في هذا الموضوع إن شاء الله قريب بتكون يعني available. Projects are being piloted around the world. While these companies are all vying to be the cheapest, safest, and longest lasting, many also recognize that this is a market with many niches, and therefore the potential for multiple winners. هذا كمان حلو. ما في خلص تكنولوجيا واحدة رح تطغى على الكل، كل واحد رح يكون له ابلكيشن بساعة بتكنولوجيا معينة، فهي رح يكون مالتيبل وينر. مش شركة واحدة أو تكنولوجيا واحدة خلص رح يفوز ورح يصير كل نظام الاستورج بس بواحد. كل واحد رح يشتغل على الكوميرشال على مستوى البيوت، على مستوى مثلا محطات التوليد الصغير، محطات التوليد الكبيرة، على الجريد، على الترانسميشن لاين. هاي الغايات هلا احنا في رح اخذ محاضرة انه شو الهدف من الاستورج. هل هو دائما بس تخزين طاقة؟ لا، انه الاستورج نفسه بيستخدم بتحسين الفولتية، بتحسين الفريكونسي مشان اقدر اعمل انرجي مانجمنت. التخزين مش بس لغايات تخزين طاقة، لا، مشان اعمل هاندل للإشي اللي ممكن تظهر عندي على الجريد نتيجة الانتجريشن اوف رينيوبل انرجي. فكل ابلكيشن رح يكون له تكنولوجي مختلف عن الثاني. areas you're going to have a certain type of technology. A lot of it will probably be battery based. I think as you get to utility scale and grid scale, you're going to see some batteries, you're going to see other types of compressed air and liquid air solutions, and then you're going to see some of the gravity solutions that could be scaled. Overall, the energy storage market is predicted to attract $620 million in investments by 2040. But as always, it's going to be tough to get even the most promising ideas to market. No matter if the raw materials were dirt cheap, the initial cost of a first system. بالضبط. هلا احنا الطاقة الشمسية بتفكروا فيها ما في رننج كوست. الشمس اوريدي الكابيتال كوست اول ما تنشأ هو اللي بيعمل ليميتيشن. انه رح لما تيجي دائما انا مثلا بدي اشتري الكابيتال كوست بقسمه على عمر المشروع وبحسب العائد إلي. إذا ما طلع الكابيتال كوست أنا ما بدخله. يعني كيف أدخل مصاري ويطلع بالآخر خسرانين على عمر المشروع. فحتى لو قدرنا نستخدم تشيب إليمنت بس إنه الكابيتال كوست لسه عالي
واغلبيه تخصيص الكابيتال كوست بيجي من الماس برودكت. is essentially astronomical. Of course, government policies and لغايه الان incentives can نعتمد play على a السياسات الحكوميه لانه راح تعمل انسنتيف اللي هي زي مبدا الانسنتيف ممكن تقسموها. احنا دائما كنا في الماده اسمها تشريعات الطاقه بنسميها زي الكرة عند السيف، الجزره والعصايه، انه اذا اي واحد بيعمل بنفيت معين بنقص السي او 2 بنعطيه مميزات، واي واحد بصير يعمل سي او 2 ممكن نعمل عليه بنالتيز، انه مثلا افرض عليه ضرائب، ازيد عليه السعر. فبصير انه بهاي الحاله لما تظل التكنولوجيا غاليه بس بدي اجبرها، بخليها ترخص بالبوليسيز تبعتها. يعني مثلا باجي بطلع على محطه اللي بتولد الطاقه بالكونفيدنشال، بقول لها انتم بتطرحوا سي او 2، كل كميه سي او 2 كل طن من السي او 2 اللي بتطرحوه راح اعمل عليه غرامه مثلا مقدارها مثلا هو رقم رفلي مثلا 1000 دينار. لما يجي يحسب ال 1000 دينار لازم يدفعها لانه ما بيقدر ما يولد السي او 2 لانه نتيجه عمليه الحرق، ذاك يحسب انه ما دفع ال 1000 دينار اللي ولد بالطاقه المتجدده، بيطلع سعر الكيلو وات تبعه ربحان. بصير الدولة تتدخل بالبوليسي تبعتها مشان تخلي الشركات إنتاج الطاقة المتجددة مع الستورج تربح، نتيجة يا إما تعطي إعفاءات أو مثلا بصير تقول بغرمك إذا أنتجت بعد 10 طن. فبروح أنا مثلا للطاقة المتجددة، أنا اللي مثلا بنتج بوسائل الطاقة التقليدية، أنت مسموح لك 10 طن وأنت ما بتولد سي أو 2، بقدر أشتريها منك، فهو بصير هذا عائد ربح له بيع السي او 2 اللي هو ما بينتجه. بصير سياسات حكوميه بتوجه نحو انه تخلي الطاقه المتجدده ربحانه عن الطاقه التقليديه مشان يرغب فيها المستثمر، وتطلع لما يحسب على عمر المشروع يطلع ربحان. هاي البوليسي غالبا الحكومه بتتخذها لو وصلت التكنولوجيا لوحدها ما تقدر تحارب او ما تقدر تدخل على الماركت تبعت الانرجي. يعطيك العافية دكتور. major role as well. دكتور إذا في Production مجال tax نطلع credit on wind. مشان There's an عندنا investment امتحان. tax credit بسرعة دقيقتين هلا بقى دقيقة بس، هو أخذ دقيقتين. on solar. We in the battery community would like to see an ITC for batteries in the same way that it is in existence for solar. Implementing a storage mandate, as California has done, is another policy that many are advocating. When we get to roughly 20% of our peak demand available in storage, we will be able to run a renewable-only system because the mix of solar Is in existence for solar. Implementing a storage mandate, as California has done, is another policy that many are advocating. when we get to roughly 20% of our peak demand available بقدر أخزن 20% من البيك لود، وصلت لهي النسبة بقدر أقول أنا بقدر أحول السيستم لإلي 100% renewable energy sources. storage, we will be able to run a renewable-only system because the mix of solar لأنه أنا أصلاً and ما بعتمد على wind, مصدر واحد، فهون خزنت إيش استحالة تكون كل وسائل الطاقة المتجددة كلها بهي اللحظة طافيين. ما في شمس إلا ما يكون في رياح، وإذا ما في رياح أكيد في عندي مثلاً جيوثيرمال في الميكسينج، بس لازم أوصل لمرحلة أقدر أخزن 20% من الطاقة اللازمة للبيك لود. thermal, biomass, all backed up with storage, will be enough to carry us through even some of these potentially long lulls. أنا بقدر هسه أقول لحالي أنا مهيئة كسيستم تدمج بين أنواع الطاقة المتجددة، ما أعتمد على نوع واحد، الفاريتي تبعته ما أعتمد اثنين يكون متقطعات. الأردن غير مهيئين تماما لأنه ما في عندي لسه وسيلة طاقة متجددة ثابتة، لا هيدرو لا بايوماس لا جيوثيرمال، مش مهيئين. وهيئ حالي للستورج يكون بقدر يخزن up to 20% من البيك لود، هيك أنا بقدر أنا ماشي بطريقي نحو 100% renewable energy sources. من غير هيك ما بكون أنا مهيئة. رح أوقف اللي بده يغادر غادر، أنا هلا مستعدة لأي سؤال أو استفسار بدكم إياه. ما في أي سؤال؟ وقف مع محاضرة اليوم. هاي المحاضرة شباب الصبايا حاولوا تلخصوها لأنه كثير أسئلة رح تيجي من الحكي اللي حكاه، وهي فعليا خلاصة نمط الستورج. فحاولوا إنه متى ما ترجع تحضرها مرة ثانية من المتعلقات اللي أنا حكيتها، أو ارجعوا الفيديو مرة ثانية واكتبوا كتابة. السلايد شير ما رح يضمن كل المعلومات الموجودة هنا.
يعطيكم العافية، وإن شاء الله بتواصل معكم على الجروب مشان أحدد موعد الامتحان إعادة المتر. السلام عليكم.